السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شباب، كيف الحال؟ طيبين؟ إن شاء الله اليوم راح نسوي خلطة بسيطة للدواجن. طبعا مثل ما تشوفوا في الفيديو عندنا بطاطس، عندنا بصل، عندنا ثوم، وعندنا بيض وعلف دواجن، وهذا عندنا ملح، وعندنا كركم وفلفل أسود. مثل ما تعرفوا إنه البطاطس غني بالبروتين، وأيضا الثوم والبصل رافعين للمناعة ومطهر للمعدة، وأيضا الملح يعطينا أملاح، والكركم أيضا قاتل بكتيريا، والفلفل الأسود ينفع للتخصيب. وعندنا أيضا بيض، مثل ما تعرفون أيضا البيض غني بالبروتينات. إن شاء الله راح اليوم نسوي وجبة خفيفة للدواجن، نريحهم بين فترة وفترة من العلف يوميا، بإضافة حاجة بسيطة، وأيضا هذه ترفع مناعة وتقوي الطير من الداخل. إن شاء الله راح نتابع معكم الخطوات خطوة بخطوة، وإن شاء الله نفيدكم. نكمل باقي الخطوات. طبعا نغلي البطاطس ونهرسها مثل ما تشوفوا، وأيضا نغلي البيض ونهرسه، وطبعا نغلي البيض مع القشر، لأن أيضا القشر غني بالكالسيوم. أيضا بعد ما نغليه يكون هذا تعقيم أيضا لقشر البيض إذا كان في بكتيريا ملتصقة فيه أو شيء. بعد ما نغليه أيضا نطحن البيض مثل ما تشوفوا، قشر البيض، ونهرس البيض ونهرس البطاطس، وإن شاء الله نخلط باقي المكونات مع بعض. طيب شباب، الحين راح نكملكم. طبعا هذا الثوم والبصل بعد ما طحناه نخلطه مع بعض، ونسوي له الملح، ونسوي له الكركم والفلفل الأسود، ونخلطه مع بعض. والحين إن شاء الله راح نخلط كل المكونات مع بعض. طبعا هذه الثوم والبصل والفلفل الأسود والكركم والملح، وهذا علف دواجن، وهذا قشر بيض مطحون، وعندنا هذه البطاطس، وعندنا هذا البيض، طبعا مهروسين مع بعض. ويفضل ان الثوم لما نحطه في الخلاط نحطه هو قشره، ايضا قشره مفيد. طبعا اول شيء نحط علف، نحاول ما نكثر علف، نحط علف كمية بسيطة، نحط عليه المخلوط هذا اللي هو الثوم والبصل والكركم والفلفل الأسود والملح، نخلطه مع العلف ومع قشر البيض. نحاول نمزج المكونات بشكل صحيح. هذا بعد ما خلطناه نحط عليه البيض المهروس، ونخلطه. نحاول نخلط المكونات بروحها عشان نتأكد انه خلطناه بشكل صحيح. وطبعا الكمية انت بروحك تقيسها، عندك حلال كثير تزيد الكمية، عندك حلال بسيط تقلل الكمية.
وطبعا بشرط انك تكون مجوع الحلال 4 أو 5 ساعات عشان يتقبله. حط الحين البطاطس، تأكد انه خلطناها بشكل صحيح، انه تجانست المكونات مع بعض، وكذا نكون ان شاء الله خلصنا الخلطة. نعيد مكوناتها مع بعض: البيض والثوم والبصل والبطاطس وعلف دواجن مع كركم ومع ملح ومع فلفل اسود. ان شاء الله تكون خلطة مفيدة للحلال، تكون رافعة مناعة وتكون مغذية. شكرا.